وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم ونفسي العصية بتقوى الله تبارك وتعالى قبرت ربي لبوتي في تسأني في الصدى ربي تندام فعنوان خطبتنا اليوم معشر الإخوة متى دورين خطبة خينيا اغتنام الأشهر الأول من شهر ذي الحجة باتي ذي الحجة يقاو باتي حجين كسغدم تتنرى عشري خرنان جلقبا خربين درجة اتقود خنا سامچو بوجئچو وانجؤودا عباد الله إن من نعم الله تعالى على عباده طال ربين قبروت إسارت أولر أن جعل لهم مواسم يزداد فيها الأجر يرو تنوال تالتسي يرو أدى خيسي خيس قلن إساني قدت أكا يروت إلمنا ما نداجي قدت ميزان إسا إبادة الرد إيمان الرد إذا أموف يرو أدى تهجين كيسا چالتو تدلغان كيسا چالتو تأجرين كيسا قدتو قلوفين نعمة ربين قبروتاف قد الرئيسة خيرين كيسا بايتو ربي إسانيف قدون يرو أكسي فمن استغلها يرو تنا ربي وهما فقددو يرو قدمت تنا درجة أدى اتقده وهما فقد ربين فمن استغلها نعمة نمني سيتنا سامته فيما شرعه الله والربين كراغودين أكا ربين كراغودت نمني يرو ربين درجة اتقود قيو والربين درجة اتقود الكنو والربين درجة اتقود خنا نمني سي خنا بوجيئة أكا ربين كراغودت دلقا خيسا دلقو تشريعان وفقتون تشريع وجي والقلتون وان كان يرون إسي يرو چالتو لجئ بداو سو اتمخنه وان نخون يرو چالتو تو إسي واللالي وسو إسيتهم فيدمنه أكملت دبر سورة بي نمني إسي إسامته وقاو إسي بوجيته أكا ربين قراغدت فهو من الموفقين ور ربين تلتو قد تمسيس جاما نمنخون ومن فرط فيها نمني تلسو ممو يرو ربين قالي قد خاي تنا نمني إسي خيست تلسومي أكنمتي لافنما تقوت فتئ فقد فاته ما قد لا يدركه مرة أخرى يرو قاليتك چارا بريدوتك تا يرو برودك قبون همال لعله خرنن چالا خنو برنا خنا دقبو خملا خامتا ربي بيغا خيس جرتو يون سامتين نمني إسا خنتين فيدمين تلسومسه يرو قالي تكا حالن تانين هديه سجرا والا الله وقارو فأركتشو داف هندن ديمنه بلاش التلسوم سجرا ونحن عباد الله يرو أما جرتنا نتيا قبروت الربي في أيام مباركات قيو والربي برخي فمتو جئ درجاء اتقوري هجي جاتشي خيرين نمني دلقو هندي إسي خيس برخي فمتو تاتي خيس جرا التي اختارها الله تعالى واصطفاها تربي نسي مرت چالچسه وجعلها أفضل أيام السنة
caaltuu guyyoowwan waggaa ka rabbiin isii godhe keessa jira. Guyyoowwan amata kanaatirraa guyyoowwan amataatirraa caaltuun guyyoowwan amataa kurnan zilhijjaa isii duraa kana alal itlaaq. وهي أيام العشر الأول من شهر ذي الحجة ذي الحجة را قرنا جلقبا خنج وهي أيام العشر الأول ولمكانتها درجة ربين درجة قباتشو إسيداتي بك قدو قباتشو إسيداتي جتة فقد أقسم الله بها المولى جل في علاه في كتابه ربي اتين كخته والفجر وليال العشر جيغو يوم كرنان خنان كخته ربي سبحانه وتعالى. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه وغيره من المفسرين رضي الله عنهم المراد بالعشر الآية قرنان آية خنا خيس الدبتمي وليال عشر خرب بين جيخون ابن عباس في ونمني بروتز مفسرتوني العشر الأول من شهر ذي الحجة قرنان درا ذي الحجة خناجان. وإذا علم العبد قبرتي ربي يرو بيخ أن العمل الصالح يحبه الله تعالى في هذه الأيام دلقا قاري ربي نقيو كان خيس أكان جالت أكثر من غيرها من غير استثناء شيء منها دلقا تنا سري وسنجن خيري وان جامهن داو دلقا بردو ربي نقيو كرنان كان خيس أكويان ربي جالتو هنجر جتشو قبرتي يرو بيخي. وإذا كان أحب إلى الله والنجر ربي برتي هجين ربي يرو تنخيس جالتمت إسا برتي سالتو تاتي قبرتي أكان سامتاجي لافتو تيلال واني ربين أكان جالتو بيوان كنخيس ججا غوچا هجي خيري هنداو بيوان كنخيس ربين أكان جالتو هجي خيري دا بيوان كنر بيوان چالتو ننجرتو وقو بيخا قبرتي واني ربي برد درجاك عبدو إسا برد قالي تاتي اتقاب سوا. اجتهد العبد فيها في الطاعات قبرتشينيس قالي ربي قرودان طاعة إسا قرودان قاب سوا. وازداد في القربات قر ربي لياتشودان أكان جباتا سأزات دبلتا قر ربي لياتشو إباداتان. فعن ابن عباس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله. ابن عباس رضي الله عنه أكجي نبي ربي كان جي ما من أيام قيوم من فريو قيان تكهن جرتو خدلغان غارين إسا خيس غار ربي أكان جالتمتو من هذه الأيام خرنو وانزل هجا خجل قبا خنراجي يعني أيام العشر خنبانيت. قالوا يا رسول الله يا إرقى ربي جياني خرى ربي خيسك أبسوان الليم موجنن قال إيه ولا الجهاد في سبيل الله خرى ربي خيسك جهاد قروا الليم قيا خنات عمل قيا خنات يوجين ولتهن كتاو نمتك خرى ربي خيسك جهاد به لبو إساتين هوري إساتين به فلم يرجع من ذلك بشيء لبو إساتي في هوري إساتين استوكو خنقلين أكسمت خراب ميوتي إمالي ونتك التاون جروج لالي هجين قيانو تقيس جرور رواه البخاري وابو داود واللفظ له. وكان سعيد بن جبير رضي الله عنه رحمه الله سعيد بن جبير أبا حديثة كان عبد الله بن عباس الرأوديس تهي أكيد إذا دخل الأشر أكنته جبير إذا دخل الأشر قرنان كن سينان ججباتي إبادك أبسوي حتى ما يكاد أكا أجائبات جباتاج. ومن تأمل من هذه يعني نمني لالي قيوان كان خيسا نمني تنتالي قدوباتي قلالالي وجد أنها قيوان عشر الأول من شهر ذي الحجة قيوان كان را نمني إسي خيسا قلالالي درجاه الدو قبدي واني درجان دلي خونسي خيستي ولك أبميف واحد دور أكان دبرسو جنمني قرنوان كان خيستي وان قرقودا هدو ربي إسي خيستي ولك أبي إبادة إسات الرواهد دو إسي خيست أنواع الإبادات قصوان إبادة الروان قدري كبو هدو تو إسي خيستي ولك أبمي وان قيوان أمتار را واني إسا خيست ولك أبمين جر ففيها الصلاة
isii keessa salaata hajjira akkuma amatawwan kana guutuu guyyoowwan amataa kana keessa salaanni dirqamaa kun jirutti salaata dirqamaa jira salaanni dirqamaa kun amata fayyaa guyyoowwan amataarraa kophaasaa deemaa dhufeeti baatii ramadaanaa soomana waajibaatii wajjin arkata yeroo takka deemaa kophaasaa dhufeeti guyyoowwan hajjiin godhamtu dirqamni hajjiin isaa wajji walitti dalagamtu keessa dhufu ammammoo guyyoowwan ashra zilhijjaa kana keessatti soomana qadirii addaa qabuutu isa keessa jira yoom arafaa faa keessa jira wakadhalik hajjii guddoo keessa jira wadhabhi qalma rabbiif qalamu waggaarraa guyyaa tokko qalma guddaa namni muslimaa rabbiif jecha qalu kana cufaa guyyoowwan kana ashrii duraa kurnan duraa kana keessatti walitti qabam وغيرها من الطاعات الجليلة والعبادات إبادان غرغدون هدو كيسجرة بل جعلها الله تبارك وتعالى موسما رب سبحانه وتعالى خرنان خانا خيسا درجة إسار غدو يوبر بعد يرو إسي خيسة لحج بيته الحرام من إسا خبجما سندك dirqama isarra jiru namni gaggeessuudhaaf rabbi khana keessa caarraa godhidu yaa subhaanallah waja'ala fiha ayyamahul izam guyyoowwan gurguddaa hedduu keessa godhe fa fi hadhihi al-ashri guyyoowwan kana keessa yawm tarwiya guyyaa tarwiya yawm tarwiya jaani guyyaa hajjiidhaaf isa keessa jalqabbii hajjii guyyaa hujjaaju baytillahi al-haram akkaan gammachuun itti dhageem namni ichin jirre ka'as jirulleen qalbiin isaa isa biran jirre bakka san jirtu guyyoowwan santu jira wa fiha yawm arafa guyyaa kana keessa yawm arafaan jira guyyaan arafa gabroota rabbii guutuun akka nama qiyaamaa dhaabbatu guyyaan dhaammannaan nabii ichi gaggeesse kana ma yaadachiisu guyyoowwan santu keessa jira wa huwa ruknul hajjil akbar utubaa hajjii guddaa arafa khaja'an الحج عرفة غنا بينجي سنتو خيس جرا وفيها يوم النهر إسا خنا خيس قياك الماء تجرا ربي بكلمو تجرا وهو أعظم الأيام عند الله إر قدا قياتي رب العالمين برت أمة الإسلام قيوان كن كيسي أكان سامتشون مبرباتشسا أيها المؤمنون من العبادات المشروعة في أيام عشر ذي الحجة وان كرا قدمو خيسا قيوان شالا عشري ذي الحجة كان خيست التكبير لله ربي قدسوا الله أكبريدا وهو في جميع الأوقات شوف قيارو خيسا جرا قيوان كن إيقاسيناني يروهن دنا من تكبير تاقلون كرا قدميتي جرا من أول دخول شهر ذي الحجة إلى آخر أيام التشريك سينسا قيابات عشرين ذي الحجة سينور راغاسي إلى أمور أيام التشريك جاني قيا إيدا بودا سدينسان بودا هنگا قيان سان تمرمت أكسجرت لقول الله جل وعلا ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات جاء رب سبحانه وتعالى يرو إبراهيم كابا جاري كابا جارت خنا للبي يامي جيدو رب سبحانه وتعالى يامي قبروتان هنداو والرأمان يعني أكدوا فنيف يامي سانون داوني دفنسانو من كل فج عميق كرهون در بلقادو فنمنني ليشهدوا منافع لهم بك فايدا إسانيف قبدو يرو فايدا إسانيف قبدو أكدوا فنيف يدمني في رب سبحانه وتعالى ويذكر اسم الله في أيام معلومات أكدوا فني قيوان بكما تيخين خان غيست ذكري ربي قرنيف يامي جي رب سبحانه وتعالى وهي أيام العشر قيوان كرنا كنابر واذكروا الله في أيام معدودات ربي خيسا جبيسا فارسا جي رب سبحانه وتعالى قيوان لكاوم توتاتي خان غيست قيوان لكاوم تون أيام التشريك قيوان يدبو داسن ولقول النبي صلى الله عليه وسلم أيام التشريك جي نبي ربي صلى الله عليه وسلم قيوان سدين يدبو داسن أيام التشريك جتون قيوان فوم ببك أي سريق قوي فتنيناتن جتوسيد أيام التشريك جتون أيام أكل وشرب وذكر لله قيوان جي نبي ربي صلى الله عليه وسلم قيان ياتا رغاتيتنا مسلمة برتي أيام التشريك أيام أكل وشرب وذكر لله قيان ياتني رغاني ذكر ربي قراني جي نبي ربي صلى الله عليه وسلم رواه مسلم في صحيح وذكر البخاري في صحيحه تعليقا على ابن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهم قارين كجي أنهما عبد الله بن عمر في أبي هريرة
أكانا نتهنجدو عمل هجي سلفا يوهو بچو برباد دلاب نمري في أبو هريران فان نتهنجي ما البخاري علق كانا يخرجان إلى السوق أيام العشر قيوان قرنان كان جرو غرم قالا بهن اللي فيكبران تكبير تاقو رنجدو مقالا خيسان جرا باديا خيسان جرا أورو خيسان جرا إلى آخره الله أكبر جتشاتو مديمن جدو فيكبرون نمن اللين تكبير خير رانفتن اللين تكبير تا إسان جانتنا يادتهتما أفر سجدو وأما التكبير المقيد فيكون تكبيرتان مطلق يكون تكبيرتا مقيد جتشو جرا تكبيرتا مطلق خاوغو فجامو في تكبيرتا مقيد خبيكمو فيكون في أدبار الصلوات المفروضة بود صلاة فرديتي خجرو صبه قيا عرفان راقاسي إلى قيوان أمر أيام التشريق سنت أسري أيام التشريق وقد دل على مشروعية ذلك الإجماع كما نقل إجماعي وايقا الرتي دل الإجراء كما قاله الإمام أحمد رحمه الله إمام أهل السنة والجماعة وهو فيل الصحابة هجينتون هجي صحابات ورضي الله تعالى عنهم عباد الله مما يشرع للمسلم في هذا العشر المباركات قيوان درجاك أبدو بركي فمتو تاتي خانا خيستي والنخرا قدمو هدو تجرى الصدقات بأنوائها صدقان خرجرتون درجاك أبدي تواجبا زكاة واجبا ربي سر خاية خيس باسوران تو صدقات تكو تتو تسنى خنچوران تو خرهون دان صدقان دي خانا خيس تجالتدو وبذل الإحسان وان خير جان تولتو جان هون دقودون خيسا كان جالتون وسيلة الأرحام رحمة متنفتشون رحمة يعني زيارون دبسون لين أكان كيسا برباج درجاك أبا والبر هجي خيري هنداو خارا إسين جرتون دلقون حالا قيوان كان خيسا درجاك أبدون ومن الأعمال الصالحة التي يشرع للمسلم العناية بها دلقوان خيري قبدو تأكان نمني قيوان كان خيسا اتياد دوك أبو هدو تجردو أن يتقرب إلى الله جل وعلا هدو جرا بالصيام صومنا انقر ربي لياتشو دندسا صدقاء دان قراتي دان إلى آخره وخصوصا صيام يوم عرفة خيستو أكد قتمو هنكمن صومنا قيا عرفة صومنا قيا عرفة خأمان تنباتي تنرى قيا سقلفا جتشو قيا أرمي عرفة رابطو سن قيا سن صومنا قيا سن إذا قتمو هنكب خصوصا لغير الحج نما حجي قولي چنجرف جتشار فقد ورد في فضله ثواب عظيم ثواب نقدان وروان عرفة رابطو صومن قيا عرفة إساني سنان قدم مالف قيا سن جهدي جيادة أداد جيران قيا سن نياتني رغني أكا أداد دلقو إساني راوان فيس سجر أتمو أسي إساني شرقو داف صومن تي خبات درجة ربي سي اتقردو لا يترك إلا محروم هنگا ونما مللك سوجي فقد روى مسلم في صحيحه من حديث أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كجي نبين صيام يوم عرفة صوم نقيا عرفة خقيا سقلفا باتي ذي الجاجة قيا عرفة قيا جانين قيوان سقلفا سن إيدا عرفاتي متي إيدا عرفة جتو متي إني أصدمكم عيد الأضحى جام كومة إسلامات خان عيد الفطر جام كون عيد الأضحى جام غيا عرفة غيا جام مو غيا سغلفا غيا سلا برو عيدا خورمي عرفة دابتن سن يوم عرفة جام صومني غيا سني نيا ربي خيرت نبي ربي صلى الله عليه وسلم أن يكفر السنة التي قبلها والسنة التي بعدها أمت دبري في أمت رفل دلي أمت فلدراتي في أمت دبري اللي نمرات أمسته كان الرب الرياض جي نبي ربي صلى الله عليه وسلم درجة قدو قبل عباد الله البدار للخيرات قال خيري ددفون أكان سر هاجرات قبل فوات الأوقات هسو يرون دبر ونون ديارو قبدو يقول الألام ابن رجب رحمه الله تبارك وتعالى ابن رجب كجي يا من طلع فجر شيبه بعد بلوغ 40 يا نما فجرين أدو غنم بات سن فجري جانيني بريسان يا نما فجرين أري اتباتي 40 لكاوة جدو أدور أري اتباتي تب أري متاق غيسة جتة أريد غيسة أري تب جتة سي إيقلتي أدو فجرين 40 فرتم فامتا فرتم لكاو خيسة جرتو
يا من مدى عليه بعد ذلك ليال 10 سنين يا نما أما سنبري تتر كان فتي أما تخرر خلال لك حتى بلغ 50 شنتم مفانو شنتم كيس جرجي لك وجو إيغالي يا من هو في معترك المنايا ما بين 60 و70 يا نما إدو جاتمي في ترباتمي أولي قصة آجرو ما تنتظر بعد هذا الخبر أدون سبلي تست إفان ست إفجرا الرمتي تمتا بباتنا مال إيدا جيدو ابن رجب إيغانا وان إيد أدون ست نفتي جرد خبر خانا بود أفرتم جيني أرين سباتي شانتم جيسي نوتي أرغي جاتم أكنا لكاو إيغلتي مال خانا خبر أمو أدو مالي إيغتشو ورباد جيدو أدوناتي أيدو جبدون تكا مال تجري إلا أن يأتيك اليقين أبلغ يأكنا خوتي جتشو مالي واني أيدو خبر خانا بودا سيدو مال تجري غازي أدون قدون أتي لقي فتو أدون قدون سيدو تخانا بودا ترباتم أفورتم أكنا لكويتي إلا أن يأتيك اليقين أدون قدون دعاء سيدو فو مالي واني أيدو نجراي جدو يا من ذنوبه بعد الشفع والوتر أما تستحي من الكرام الكاتبين يا نمدي الإنسان متى منشين التجرت ملائكة خبجمو ربي سر خايق خطب دوسني في ربي خير رأي الله كان فتو جيدو دلي دابدو جي قافتو قولولي سنگيو جيدو دلاي دي قولولي سنگيو غندلاكون سنگيو أكيدالاكون سنگيو بيالاكون سنگيو أما أنت ممن يكذب بيوم الدين مواتنا مغياك أما خيت كده مجرد قوال أجر ربي جيسن نما خجيب سيسن جيرو جير رايت يوم ما ونخن نجر جي يوم دمكو خيت يا من ظلمة قلبه كالليل يا نما دكان قلبي سا يرو تك إسا فنبرين قلبي نسا دكانويته أكهل كني أما آن لقلبك أن يستنير أو يلين قلبين تيتون غرس ربي تفلافو دواتين اتشديما خجيبا دابون قبا دواتين اتشديما قيامتين اتشديما حالا تاني دابون قبا غرا ربي تدبون قبا جرتي قلبين تيتون غرا غرفموتي في غرا دكان هالكني خان الرائبس غرا إفادي مودتين ديان قلبين تيجيدو تارد درجة ربين اتغود خورنان عشري خانا خيسا اللي ati booji'attee gara rabbii keetii dhugaan deebi'uudhaaf shawwada malet hin dhiyaanne fa inna fiihi lillah guyyoowwan kana keessatti darajaa rabbiin godhe hedduutu jira yusiibu bihaa man yashaa warri rabbiin isaan fadhe haqooda irraa baatudu guyyaan caalaan fadhe dhufuus namni rabbii waan takka isaaf godhe namuma rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan fadhe duuba faman asaabatuhu sa'id namni guyyoowwan kana keessatti خير ربين فرسان هندنو إساتويت يا أبليسو ملكاوي جي دنيا في آخر بيا آخر الدار تأمر أمتا إسا ملكاوي جي وان دلقي هند يادته غر ربيتين غر نماتين إرى مرمي غر ربي إسا نمني دي بيه أمتا إسا خيري دان غولا بيجي أمتا تأمر أمتا تخرنو ونكون الرجال توجو يواني ترات أمور أمتاتي باتين تون باتي أكا هجران بيدات باتي تمرات زلج جابو ده محرمين باتي جلقبات يا نما أمتا خير تمر جدو خاتما رب سياتل توجدو ليالي الأشر أوقات الإجابة خرنوان خون هل كان يقول سي يرو خدان اللين كيسك إبلم هجين دي خيس فورم تؤكان ثواب الخير أقرب للإصابة من أوقات الأيام الأشر حقا guyyoowwan kun haqatti guyyoowwan caalaa dalagaan isa keessa gatii qabduu gatiitti godhii je fashammir martifad watlub fiha al-inaba gara rabbii deebii dhugaasaniin allahumma ja'alna min as-su'adaa ji ya rabbi guyyoowwan kana keessa warra khayr milkiidhaan dabarsiteef nu godhi wajannibna duruba al-ashqiyaa ya rabbi خسارة في تكينيا ورهم غويرانو براري جتشا حالان غيوون كي خنا سامدو جيدو إخوة الإيمان يرون جرو يرون أخرهن دانو قل قلوين إبادة ربي خينيا هذا لينو بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة أقول ما تسمعون
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله فاتقوا الله تبارك وتعالى قبروت الربي بك هندت يرو هندت ربي صداني سني والجاجرات فمن اتقى الله نمن ربي إسا صدات ربي إسا وان إني صدات الرئيس نجي قرد ربي خي صدانان وان المين ما صدات هندي صدات ونصره وكفى ركو هند خيست ربي إساف تمسي إساف قيا إساتها ربي سبحانه وتعالى عباد الله لما كان الله سبحانه وتعالى قد ودع في نفوس المؤمنين هذا الشهر قرنوا دراخ خيستو أكدبن قرنوا تعالى ربي سبحانه وتعالى قد ودع في نفوس المؤمنين لبو والرئيسة آمني ربي ساتوك تشومسي هنداو خيس خايجر قرنوا كان يولالتي حنينا إلى مشاهدة بيته الحرام من إسا حملوا في يا ربي خبرنا دينيس يا ربي نجيس يجو نمني هندي شوقي هوي أدار ربي قلبي إساني خانا غيس خاي نمني هندي قلبي نتجرتدو خايتشن دينيلي ربي هوي أدار ربي كيس خاي وانجروف قيو وانسان يا ربي بردبرو نندبر سنجي نمني هندي وحنين أكا إلمون غرهادا هويتو نمني أمان تنحنين شوقي أدار بيت الله الحرام يفقبدوا سبحان الله إخوة الإيمان والله رب سبحانه وتعالى أنا في سنس رب سبحانه وتعالى نهاجس ربي قلتي خددا ربين ورأت لكون دبرتف ربي نهاجردوا وليس كل أحد قادر على مشاهدته في كل عام نمني هندين وأمت شوفدكو هندندو واجبتكو إرقود خنوا واجبتكو سجنجيس أكنا متكان دكيني خالص خسلا إساسنا نما هو جدو نكيتين جراجئ ونلا في سوتكن جرتو نما هو جد شوقي أجايبا كبدوبا إخوة الإيمان جعل الله مواسم سنيف رب سبحانه وتعالى قيو ونكون قيا علمنا ما أكهات إسا التدبيت حجي كل دلين التلاك من نمني قد حجي ظلمين كمني إخلاصا كل دان نمني حجي دلين التلاك من قد والله أكا قياهات إسا التدبيت جنبي ربي صلى الله عليه وسلم هذا حجين وان قدو أو خقيا خانا خيسا قرم خانا سيتاي أكا جايبات التحجي تنشوك أسي إتشي هوو يا ربي نجيس جئي هوو يا أخي حياة جرو خانا غيس جرون غرقل صومنا في صلاة في زكاة قدو في حجي قدو خيست نمني إخلاص قدو قبا ربي قفافته قبدي واني نمني دلقم قيوان چالا خانا غيس أبلو دلقي قفاف سونتاني نمني ناركني نهارجياني فيو دلق وكذلك الحج حج اللين درجة قدوسا خقبدو بكسان دايتينها أركانيف نهارجياني تانان خلاص هجين كيبددو هجين چالتون بكا قبدتون اللين إخلاصا في هردف في نبي أكا إني اتقول إمالين تاتدو خناف يا نما ربي سبحانه وتعالى نوس ربي نهاجسو نمني ربي سبحانه وتعالى حجي إسا وفكسي سيجراته إخلاصا ربي تكتشافي أكاتا نبي في صحابان اتقول رقودوف يادو في لفو إسا برباتشس حياة الرجل رخانا خيست دبر وري دبر أكا دبرين حياة أمجي رخانا خيست اللالي حياة أمني واللالان أمة بيخا سلا جامبرا إرنا ما إخلاصاته ملت نمو بيخا جانيتو بكا سلا يا ربي دليتي ينرادك خيسا قباخي يجاني ربي بويانتي كهودو خاميرا نقاسي جي خبيرتي خانا من سلار اللالت هودو خاميرا نقاسي انغان طواف هودو خاميرا نقاسي انغان مقام إبراهيم الصلاة هودو خاميرا نقاسي انغان بشان زمزم دوم دوغ هودو خاميرا نقاسي حجين تاتي لالا سنجرا دعاين اتشي سني قدو امين جاجي اتشي خلقتدو تساتون تاني بني آدمي تاتي إننو نمننا أركو جرابر سبحان الله حجين كانتهدو أمني شعبين هواسني وسو أكنا انتين نما بيخا إخلاصا في متابعة أكنا قرن أكنا ديمان جيسي دا نما أگر سيسيوتو قبرا كاميرا تهدو ربنا أركو ريسي
نها أركو في نها دقيو فصون تين إخلاصا قد أصوجو كاميرا نها أركو يرون من اتمودة خيس جرايا ورب يجين فد نوس إن شاء الله ربي نوفر كانتو إيقامدو قبيرة غني كاميرا دورة دابته ربي خدتا في شود من قبيرة شود مسن قبيرة قونكو نها أركو دورو أركنمني أركو ربي أكسيمي تدو خنا في المنما إيقاتشوك بواهد يا سبحان الله حياتك أنا غيست warri bid'aa hawaasa ibaadaa isaanii duraa balleessuudhaaf hajjiin hawaasni keenya osoo ittiin dhaqin as taa'ee booyu kaameeraa qofa galte kabiirri qoonqoo warri bid'aa kana godheedu yoo kaameeraa ittiin kayin hajjiin goone itti fakkaatedu kanaa mitiin dogongorina hawaasni akkuma dura hajjii qulqulluu rabbii jecha gootan sani godhuudhaaf yaalaadu hawaasni likki jira kabiira qoonqooti kaameeraan gabbaramaa isaa ta'e bakka bareedduu sanitti rabbiin deddeebi'uu fi dhaquu isaan fadhee akkamitti ijji kaameeraa qalbiin kaameeraa nama yaadatti bakka nabiin irra ejje nabii Ibraahim irra ejjaa kaameeraa akkami qalbiin namaa yaadatti waazii musiiba kun musiibaa guddoo hajjii bareedduu tana galata kaameeraa godhe duuba rabbi biraa galata isaa dhabe kana rabbi naman godhin duuba kun dalagaa hajjii bareedduu tanaatu guyyoowwan kurnan kana keessa jira namni hundinuu bakka takka dhaquu hin danda'aniif rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ja'ala mawsima al-ashri mushtarikan bayna as-saa'iriin warra hajjii deemee fi wa bayna al-qaa'idiin warra biyya jiruufis waan itti wali sharrakan rabbi godheef duuba faman ajaza anil hajji namni hajjii irraa kadhadhabe ka hin dhayne dhaquu hin dandeenye ta'ee fil ashrii guyyoowwan kana keessatti dalagaa gaarii isaaf akkaan caaltu isaaf godhe duuba fi beeytihi mana isaa taa'e yakuunu afdal min al-jihaad dalagaa jihaada kara rabbii keessa lubbuu kan nurra caaltu sanii wajji wal madaalchisuudhaaf rabbi dalagaa darajaan isiidhaa lubbuu ufii jihaada keessa kan nurra caaltu reefu nabiin rabbii jihaada caalti soommanni guyyaa arafaa kajeesan godheef duuba allazii huwa afdalu min al-hajj jihaada lubbuu kee kannu ka hajjiirra darajaa qabu san jihaada sanirra asuma teessee qalbiin irraan cabini kaanis naatti kannee geesse ati kaas jirus waan san caaluuf sii godha jee rabbiin godheefii jee duuba ibaa hin dagatinaa sooma yawma arafa guyyaa arafaa hin dagatinaa wakadhaalik guyyoowwan kana keessaa soomanuu fi ibaadaa godhuu akkaan hin dagatinaa guyyoowwan darajaa qabu kana keessa ibaadallah wa min al-ahkaami shar'iyyati allatii tata'akkad ma'rifatuhaa وان علمي نمني إسلاما بيقو قبو أكام شريعة راقويوان كان خيست ما روته سلمة رضي الله عنها سلمان نبي ربي راو ديسي تجرتدو إذا دخلت الأشرين قويوان كرنان كنا بوسيني وأراد أحدكم أن يضحي تقون كسنو دهيا قالوا خفروه بوتي قبائي أكا فلا يمس من شعره رفين سيساتي سكنتويني qaama isaarraa isa akka waan takka murree qeensa isaarraa isa akka waan takka murree jechuu wafii riwaayaa idhaa ra'aytum hilaala zilijjaa riwaayaa biroo keessatti ogguu baatii zilijjaa agartan jechuudhaan dhufeeti jira faman araada an yaddahi namni udhiyyaa godhuu barbaade yata'akkad fi haqqihi haqa isaa keessa wanni isarra jiru idhaa dakhalat ashriin tun kurnoowwan kun ogguu seene rifeensa isaatii fi qeensa isaatii fi walaa min jildihi qaama isaarraa waa takka kaasuu dhabuu qaba shay'an hatta anga udhiyyaa san godhee raawwatutti wa haadhaa hukmun khaasun biman araada an yaddahi kuni hukmii nama udhiyyaa godhuudhaaf murteeffatee qofatti khaasiidha duuba wayukhxi akkan dogongorre namoonni gariin mayyazun anna imsaaka namni udhiyyaadhaa niin godha jee qeensa isaa rifeensa isaa qaama isaarraa waa godhuun isarratti barbaachisaa miti jedhame kana hubachuu qabda akka namni gariin hin dogongore yaa akhi namni udhiyyaa godhuudhaaf kurnoowwan kana keessa murteeffate akkuma nama hajjiichi dhaqeeti akka nama ihraam akka nama hidhannaa hajjii qabuuti warraa hojii rafuun illeen isaaf hin ta'u yaani haxiira godhachuulleen isaaf hin ta'u akka namni gariin jee dubbii dogongoru akkasi duraan ta'an qeensa isaatii fi qaama isaarraa waa tuquu rifeensa isaati malee akka nama ihraamaatti haxiira godhachuun isarratti dhoorkaa miti warraa hojii ciisuun isarratti dhoorkaa miti nama gariin mubtadi'aan ka akkanaa ejjennoo akkanaa oofantu jira bal yajuuzu lahu xiib waljimaa wa gayri dhaalik mimmaa kanaan addatti wanni muhriim nama hajjii hidhateef irraa dhoorkamu hedduun isaaf halaali waman akhadha min almubdahiin min sha'ri
namni udiyyaa godhuudhaaf murteeffatee jiru ka udiyyaa godhu kun rifeensi isaatii fi qeensi isaatii fi qaama isaarraa waa tuquun hin barbaachisu akkuma ja'amet namni ammoo dogongoraan khataadhaan yookaan akkuma teetti rifeensa cirachuun qeensa isaa cirachuun wanni akkanaa isarraa arkame oo alfaari qeensa isaas cirachuun isarraa arkame faleessa alayhi kaffaara namni ammaan tan osoo baatii tana keessa jiru rifeensa cirate dura yookaan dogongoraan yookaan akkuma ta'e udiyyaa ka godhuu deemu dubbiin duraa taate namni kun kaffaartaa akkanaa qaba wanni ja'an takka hin jirtu yookaan guyyaa hanganaa soomanu yookaan waan hanganaa kannu wanni ja'amu hin jirtu udiyyaan isaatis udiyyaa hamtuun taatu udiyyaa wanni san duraan tuytu udiyyaa sirriit walaakin alee dubbiin akkasii dogongoraan irraa argamnaan tawbaadhaa fi araarama rabbi kadhachuu qofaatu isarra jira nama kana udiyyaan godha osoo jiru qeensa cirachuu rifeensa cirachuun dura argamnaan kaffaartaa akkanaa wanni qabalu hin jirtu wanni isarra udiyyaan isaatis duraan tuqamtu wanni isarra jiru badii dalagee jira rabbii isaa gara rabbii deebi'ee yaa rabbi waan sanirraa na araarame jechuu isa barbaachisa ibadallah gabroota rabbi subhanahu wa ta'ala waan dhufe hundaa'u warra sunnaadhaan simatee sunnaadhaan gaggeessu rabbi nu haa taasisu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم هذا والله تعالى أجل وأكرم وأعلم وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد